Cyrine Bargawi, facilitatrice في Jasmine. J'ai 26 ans déjà, أنا je fais partie de Jasmine depuis 2014. تابعين نحن équipe بصمة، تابعين Youth Act. نخدموا على اللامركزية والحوكمة المحلية. سليم السلطاني من ولاية منوبة، تحديدا من معتمدية الجديدة. أنا سندس رجاوي، طالبة سنة ثانية ماجستير بحث ودكتوراه. أمنة برقاوي، عمري 23 سنة، نقرا en cinquième année architecture. أنا من منوبة، من جديدة تحديدا. بلال العلي، participant في Youth Act وفي groupe بصمة. صافية شعبان، 21 سنة. قاصة عبد الخالق من ولاية منوبة. اسم l'équipe بتاعنا اسمه بصمة، والفيلم اخترناه على اسم الفيلم هو بيدو اسم l'équipe، donc باش نكونوا بالحق نخليو بصمة في الانتخابات البلدية. أنا خذيت دور البطولة في الفيلم، فيلم القصير هذايا اسمه فيلم بصمة. أنا كي باش نخلي بصمة dans quel sens، معناها أنا كي نجي للشاب ونوعية بأهمية الانتخابات البلدية وبدوره هو كشاب واللي ال vote نتاعو والصوت نتاعو عنده impact à long terme، donc هذه بصمة déjà. شيخنا عليه المونتاج الحقيقة، خاطر des séquences عبارة ماهمش عباد أول مرة يعملوا فيديو ولا يعملوا فيلم، عبارة ناس مستانسين ومتمرسين على الخدمة وعادي عبارة عاملين 50 فيلم قبل وماخذين جوائز، معناتها خدمة طيارة برشا. وأنا حسب رأيي معناها الخدمة اللي تعبنا عليها j'imagine انها تكون عندها impact، déjà عندها impact، خاطر انا احنا كي طلعنا معناها على البوديوم وقت نحن on a présenté الخدمة نتاعنا، الناس الكل صفقت لنا والناس الكل فرحت بخدمتنا، donc automatiquement ما تصورش الناس الاخرين مش باش تعجبهم خدمتنا. الحق ملي دخلت للمشروع هذايا فهمت برشا حاجات، مفاهيم انا ما كنتش فاهمتها تبع البلدية. الحمد لله اللي كنت موجودة واللي 600 شاب يعني يشارك وانا كنت منهم، يعني عندي قلنا احنا الحظ الاوفر اني انا كنت موجودة معاهم الحمد لله. L'expérience، تعرفت على برشا عباد، عرفت برشا حاجات جدد ما نعرفهاش، اللي هي فما مفاهيم خاصة بالبلديه اللي انا نجم نشارك في البلدية، في مجالس البلدية، نجم نعطي رايي، نجم انا نطالب بحاجات، نجم يعني عندي الحق انا اولى بمنطقتي. باش ننتخب نحافظ على المدينة نتاعي، نعمل des événements في وسط المنطقة نتاعي توعي الشباب، نكون فاعله معناها في المنطقة هذيك. Donc جاسمين عطاتني الفرصة باش انا نكون فاعله. الشاب التونسي عنده دور في التغيير، والشاب التونسي لازم ينخرط في الانتخابات بصفة عامة، ان كانت بلديه ولا غير بلديه، لازم ينخرط خاطر بصمته وال vote نتاعو وصوته عنده تغيير à long terme، كان مش à court terme فما تغيير à long terme.